ليه دايما المذاكره مرتبطه في اذهاننا بالكآبه وبالحاله النفسيه السيئه وبان احنا داخلين على كارثه وبان احنا عايزين نخلق حجج لنفسنا؟ انا عايز اكل، انا عايز اشرب، انا عايز اقوم، انا تعبان، انا مش قادر. مين اللي بيعمل كده؟ الطالب. ليه؟ عشان مش عارف، عشان هو حافظ ان المذاكره دي حاجه كئيبه وحاجه مش كويسه. تصوري بقى القصه ماشيه ازاي. بصي، انت بتكوني فاشله في حاجه او مش فاهمه حاجه، لوجاريتم قدامك مش عارفه توصلي للنجاح فيها، انت هتحبيها؟ لا طبعا. طب انت لو فهمتيها وهضمتيها وفاهمه كل ابعادها هتبقي كده في ايه اشتياق ان انا اخلصها وخلص اللي بعدها وحاسس بنجاح، لان المذاكره دي تفوقي بتثبت نفسي. التعليم عندنا معلومه مش توصل بطريقه صح، بتلاقي الطالب في الانجليش مثلا وصل لمرحله مثلا جريد 8 او كده، اللي بيدخل ينام لسه حاجات اساسيه مش عارفها. عشان كده لما بتدخلي تنامي كتير في الامتحانات ده هروب. بالظبط كده. فانت لو احنا بنقاس صح ومفهمين كده سنه سنه العلوم بتاعتنا كلها، مش ممكن الطالب يحس ان انتوا بحاله الهروب. الهروب ده هروب ان هو عارف ان هو مش فاهم ومفيش حد بيساعد وطلب ومفيش حد استجاب. طب ولو فاهم وعنده رعب او خوف، يعني مذاكر كويس قوي وشاطر في الماده وحاببها، ولكن هو بمجرد ما يجي مثلا قبل الامتحان باسبوع او كده يبدا بقى الرعب والتوتر، يبقى عنده وارتباك، وكمان يدخل الامتحان يقول انا مش فاكر ولا كلمه. الشعور ده طبيعي؟ مش فاكر ولا كلمه عشان بنذاكر بطريقه غلط. بمعنى الصم. احنا بنصم ما بنفهمش.